الدبلوماسي أن المبعوث الدولي والعربي لسوريا الأخضر الإبراهيمي ووزير الخارجية الإيراني علي صالحي توصلا خلال لقائهما إلى ضرورة إيجاد طرف آخر لا يعد محسوبا على النظام السوري ولا المعارضة للتدخل في مفاوضات مع الرئيس السوري بشار الأسد في ضوء المبادرة الأخيرة للرئيس بشار الأسد ومواجهة التحديات الراهنة. زيارة وزير الخارجية الإيراني للقاهرة جددت الأمل لدى المصريين في عودة العلاقات المصرية الإيرانية إلى صابت عهدها، خاصة في ظل الظروف السياسية والاقتصادية التي تشهدها مصر والتي تحتاج إلى سياسة خارجية جديدة تجاه دول المنطقة وفي مقدمتها الجمهورية الإسلامية الإيرانية بعد انقطاع دام أكثر من 30 عاما. هدى إمام، إذاعة طهران، القاهرة. أكد المتحدث باسم الرئاسة المصرية ياسر علي أن حركتي فتح وحماس اتفقتا على البدء الفوري بتنفيذ آلية اتفاق المصالحة الوطنية الذي وقع في آيار مايو 2011. حول هذا الموضوع حوار قيادي في حركة الجهاد الإسلامي السيد عبد الله الشامي. السيد عبد الله الشامي، أعلنت القاهرة عن موافقة حركتي فتح وحماس على البدء الفوري بتنفيذ آليات اتفاق المصالحة الوطنية. ما هي هذه الآليات وهل ستبدأ من اليوم؟ أولا نحن نتمنى أن يكون الطرفان صادقين في توجههم وفي ادعائهم، لأننا عبر المحطات السابقة تعودنا منهم مثل هذه الأقاويل، ولكن عند التنفيذ كل منهم يلقي العدة على الآخر ويبرئ ذاته. آليات التنفيذ هي تتمثل في إطلاق سراح المعتقلين ووقف الملاحقات الأمنية وإيجاد قواعد مشتركة، فتح الحدود الإقليمين قطاع غزة والضفة الغربية أمام من يخرج ويدخل من الشعب الفلسطيني دون التفكير في هوية انتمائه، بالإضافة إلى المجال الاقتصادي الآخر على المواطن الفلسطيني، خصوصا أن هناك للأسف أيضا محاولة استغلال هذا الوضع لتحقيق مصالح حزبية ومنافع خاصة. نعم. طيب سيد عبد الله الشامي، إلى أي حد ساهم مصر غزة في تسويق قطع تنفيذ الاتفاق؟ الانتصار الأخير الذي تم إنجازه في قطاع غزة ألقى بثقله الشديدة خصوصا من حركة الشعب الفلسطيني والتفاعل الهام من الشعب الفلسطيني في قطاع غزة والضفة الغربية مع هذا الانتصار. بالإضافة إلى ذلك أيضا لا تم الحديث عنه من تحقيق إنجاز سياسي على المستوى الدولي مثل خطة أبو مازن، وعن كل ذلك الأشعار التفاوضي السياسي على مدار ما قارب من 20 عام لم يقدم المحتل شيء، بل يصر على أن ينتزع من الشعب الفلسطيني بأن هذه دولة يهودية ويصر على استخدام المستوطنات كسر أهدافه على الشعب الفلسطيني وقضيته. هنا فرد الشعب الفلسطيني ألقى بثقله الشديد على كلا الطرفين، خصوصا هناك مسيرات وأيضا لأن يوجدنا الخطوات القتالية التي يأخذها أسرانا في داخل السجون والتي أثر أيضا بثقلها على السياسيين في الطرفين. تتواصل المسيرات في مختلف أنحاء البحرين وجمع الإسلام في حق الأمور، فيما أطلق شباب الخلاف في 14 من فبراير ومن أمام منزل الناشر الحقوقي المعتقل في غزة بشعار التعبئة عليكم بالقناة تأثرا بمبادرة الجمهورية المقررة وسط العاصمة المنامة في جنوب الكرامة. المزيد بخصوص الأضواء اتصلنا بالإعلامي البحريني السيد عباس وأبو بكر. السيد عباس أبو بكر، تتواصل المسيرات في مختلف أنحاء البحرين باحتجاجا على الأحكام بحق الرمل. إلى أي حد ستساهم هذه المسيرات في تغيير هذه الأحكام؟ البعد القانوني انتهى الآن، الذي سيتحرك المسألة هو إما تصفية سياسية أو تتعرض الدولة إلى ضغوط داخلية وخارجية كبيرة كيف الوجه الرموز والمعتقلين. وأنت تتحدث أولا عن عدد كبير من الرموز في البحرين في داخل السجون، أطباء ومحامين وقانونيين وزعماء سياسيين وحقوقيين، أسماء كبيرة دوليا ومحليا. والآن البعد القانوني انتهى بحكم محكمة الاستئناف، وأنت تعرف أن أساسا هذه المحاكمات لن تتوفر فيها شروط العدالة النتيجة. إلى حد الكثير من القول أن الضغوط الشعبية ستثمر بالضرورة عن شيء
لأن السلطة ستكون مجبرة في الدخول في نوع من التفاوض بشكل أو بآخر مع الأحزاب السياسية، وأي تسوية لا يمكن أن تتم من دون أن يتم الإفراج عن معتقلين السياسيين وعلى رأسهم طبيعة الحال الرموز السياسية. طيب سيد أبو صفوان، تنفيذ الأمين العام للأمم المتحدة ومنظمة تحرير باسبور ومنظمة العدل وغيرها من المنظمات الدولية الحقوقية بالأحكام، هل سيؤثر في هذا رأيك؟ عادة هذه التمديدات تكشف أولا عن أن حتى الداعمين للسلطة لا يمكن لهم أن يقبلوا طريقة التوجيه التي يتم بها الأداء الرسمي البحريني، خصوصا استخدامهم للقضاء كنوع من الأداة للعرض وكأداة في رجع المعارضين. تعرف السلطة البحرينية تستخدم الإعلام وتستخدم العنف إلى جانب الجيش وإلى جانب الشرطة كتكون كسلة كاملة من لرجع المعارضين، وعادة ما تحصل خاصات الحرب الدولية والرئيس والقوات الإسلامية وأيضا الأمم المتحدة المحاكمات التي تجري بأنها محاكمات تستفيد من شروط والشروط التي يجب أن تتوفر فيها المحاكمات العاجلة وهي تصعيد المعارضين هذا التأكيد الآخر على المحاكمات الدولية وبالتالي رئيس قادة المعارضة في البحرين واعتقالة الداخل السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في لقائنا فلسطينية. المصالحة، ماذا بعد لقاء الظاهرة؟ هذا هو المحور الذي سيدور حوله حديثنا في لقائنا فلسطينية. وأيضا
أيضا يمكنكم الحديث حول ذلك في القسم الثاني من هذا اللقاء عبر أرقامنا الهاتفية التالية. 009-821 مفتاح البلد والعاصمة. 2-2-0-1-3-7-6-8. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء
كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا